البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كتسالوني الشرح لانني كنت وعدتكم بانني البارح نجاوبكم. مهم البنات، اول حاجة عفاكم، لان بزاف مشاو عند حمزة وكيلوموا حمزة، وحمزة تيقول لي اشنو قلتي ليهم، راه هاجمين عليا البنات، كلهم هاجمين عليا، ما عرفت شنو درت ليهم. البنات هو واحد الحاجة عجبني الحال، ما عرفتش علاش، فهمتوني؟ بحال كتحسوا شي حد تيبغيكم، تيخاف عليكم، تيبغي لكم الخير. استنى ندير la bague de mariage ديالي، ولا تيقلقني هاد la bague de mariage الجديد اللي جاب لي حمزة وقلتها ليه، لانني ما عرفتش علاش ال bague الاول تنفخوا ليا صباعي، ما بقيتش قدرت نلبسو، جاب لي هذاك، وهذاك سبحان الله ما عرفتش ما ارتحتش ليه، ماشي مشكل درت هذا. OK alors البنات سمعوني مزيان، وكنعتذر منكم. شوفوا انا راه من 2017 وانا معاكم، اول مرة كندير معاكم هاد الغيبة هذه تقريبا شهر مدبدب مدبدب مدبدب، هاد الشهر مرة طالعه مرة هابطة. كنحاول ما امكن نخفي la souffrance ديالي ولا douleur ديالي، وانا عارفه راسي راه une fois نبان لكم في الكاميرا غنبان لكم ماشي مزيانه، دابا راه كنبان لكم مزيانه، انا متاكدة لانني تنحس براسي مزيان، d'accord. بعض المرات كن forcer راسي باش نبان لانني عندي خدمتي، عندي سميتو، خصني نهضر، خصني نبان، خصني نكون à jour معاكم، mais j'arrive pas، d'accord بنات. اول حاجة ما عندي حتى شي مشكل مع راجلي نهائيا، هذاك الزوج ديالي راه هو السند، هو كل شيء في حياتي، اكثر انسان ساعدني في حياتي بدون مقابل، قسما بالله تيبغيني غير نفرح، d'accord، كيبغيني غير نفرح، عمرو ما طمع، عمرو ما زعما قال لي شري لي شي حاجة ولا عطيني شي حاجة ولا سميتو، هو عارف كل شيء، عارف كلشي، كاع les comptes bancaires ديالي عارفهم، عارف ال business ديالي، كيعاونني في ال business ديالي وكلشي، عارف كلشي. عمر هذاك الانسان بغيتو غير شي نهار يجي يقول لي مثلا بغيت هادي نشريها ولا بغيتي هاد c'est ولد الناس، الله يعطيه لاي بنت قلبها ابيض وانسانه مزيانه وبغات شي انسان مزيان بحال حمزة يعطيه لكم والله. يعني ماشي هو السبب، بلا ما تمشيو تهاجموه مسكين، بالعكس كنتمنى تمشيو تقولوا ليه كلمة زوينة لانه يستحق vraiment، انسان يستحق، ومهلي لي في بناتي، مهلي لي في ولادي، ورغم les bas les hauts كنلقاه دائما جنبي بدون مقابل. غنقول لكم واحد القضية بدون مقابل، علاش كنقولها لكم؟ لانني اغلبية الناس اللي كنتعرف عليهم الاغلبية تيبغيو المقابل، الاغلبية تيبغيو المقابل، d'accord. هذه من جهة. Alors البنات، la souffrance اللي عندي ça rien à voir مع الزواج، ça rien à voir مع المغرب، ça rien à voir. مهم عندي باش انا كما تيقول انا نقهم وانتم فهموا ولا شي يقولوا ديك الكلمة، ما نقدرش نقول لكم ب les détails لانني غنضر هذا الشخص هذا اللي عزيز عليا، ما نقدرش، je suis désolée، ما نقدرش نقول لكم les détails. اللي نقدر نقول لكم انني عندي مشكل في عائلتي انايا. هذا الشخص هذا خصني ضروري نديه لفرنسا باش يتعالج، voilà هادشي اللي نقدر نقول لكم وانتم فهموني. خصني ضروري نديه لفرنسا، دابا غادي نتقسموا، يعني انا خصني نمشي مع هاد الشخص باش نتعالج، c'est obligé، تعطاني ال rendez-vous، تعطاني كلشي، خصني نمشي في اقرب وقت قبل ما تشوفوني كندب حناكي قدامكم في هاد النهار الجمعة هادي، يا ربي لهلا تكتبها علينا، d'accord. ما نقدرش نشرح لكم نهائيا البنات، غير فهموني، ما نقدرش ندخل معكم في les détails لانني غنضر الشخص اللي عزيز عليا، وهادشي ما بغيتوش نهائيا. اللي تعرفوه هو انني مضطرة انني ندي هاد الشخص الفرنسي يتعالج، c'est obligé، pas le choix. ماشي مضطرة، واجب عليا، c'est normal، d'accord البنات. بالنسبة لالياس راه باقي ما دارش العملية، يقدر يدير العملية وانا ما كايناش هنايا في المغرب، ونقدر الا ما عاودش مرض نقدر نخليه، نقدر ندير الفرنسي يدير العملية. المهم je sais pas، pour l'instant راه مزيان تيمشي للمدرسة، mais الا عاود عاوتاني مرض، لان المشكل عنده les amygdales غلاط بزاف، يعني يقدر يوم يومين ثاني يطيح مرض، يوم يومين يطيح مرض، خصو ضروري يدير العملية باش يحيدهم. هنا كاينين، تواصلنا مع الطبيبة اللي سميتو، كنتسناو فيها غير تعطينا واحد l'URL مزيان اللي يدير ليه العملية، حنا كنتسناو في سميتو، تقدر تعيط لينا في اي لحظة نديرو معاها ال rendez-vous ويمشي حمزة، لانني انا نقدر ما نكونش في المغرب. هادشي اللي كاين البنات، فقط دعواتكم عافاكم، ما بغيت حتى شي سؤال، ما غندخلش في التفاصيل نهائيا. هادشي اللي كاين وهادشي اللي انا كيضرني بقلبي، لانني انا ما تنهضرش على هادشي، والناس اللي قرابين ليا ما تيعرفوش، كنخدم عليهم au même temps. خاصني ضروري كما قلت لكم نمشي لفرنسا للعلاج وهذا، وان شاء الله تكون. تكون الامور مزيانه. ما نقدرش ندخل لكم في les détails، صافي هادشي اللي كاين. صافي البنات، دابا فهمتوا. الا شفتوني بعض المرات je suis pas bien او كنغبر عليكم، تيكون الضغط وكنكون ما باليد حيله، ما فهمتوني. انا من النوع اللي تنتفقس ملي ما كنقدرش انا نلقى حل لهذيك المشكل. voilà، c'est normal، ما غاديش نقدر الحل في راسكم. انا راه كنت من بكري كان كيكون شي مشكل عند شي حد كنطير ونهبط وننزل باش نلقى ليه حل وباش ندير، وهذا ما بقاش هادشي فيا. صافي طفيت من هاد الناحيه، طفيت من هاد الناحيه. كنلقى غير الناس اللي قرابين ليا اللي vraiment خصني ندير معاهم. هادشي اللي كاين. ان شاء الله نتفائلوا، وان شاء الله المهم غتشوفوني قريبا. سميتو انا تنفكر دابا الحمزة لانه هو اللي غيبقى، كي غيدير مع الدراري، مع les écoles، مع ايناس. انا اللي تنفيقها، صعيب باش تفيق، بزاف التخربيق. Voilà، كنتمنى، انا واثقة من الزوج ديالي تبارك الله، الله يخلي ليه صحيحته، تيدير كاع les efforts معايا. ايوا كنتمنى يجي غير في بلاصتي. المهم قريبا ان شاء الله غتشوفوني في فرنسا، فقط دعواتكم وهادشي اللي كاين. وارسلوا شي ميساجات ديال ال courage لحمزة باش يكون fort مع الوليدات في المغرب، وانايا نتمنى يا ربي دوز كاع الامور مزيان في فرنسا. هادشي ما تعرفوش هاد la souffrance، ما تعرفوش هاد la souffrance. ما بغيت حتى واحد يبقى يضغط عليا، ما بغيت حتى واحد يعيط ليا يبقى ما شوفوا راه ما كنقدر نهز التليفون نهضر مع حد، ما كنقدر ندير والو. تصوروا ما كنقدر ندير والو، vraiment حياتي تقلبات راسا على عقب. ولكن كنحاول ما كنبقى قوية على ولادي، على خدمتي، باش الامور تمشي مزيان، لانني محتاجه انني نخدم، محتاجه انني نكون forte في هاد الظروف هذه. وان شاء الله عندي امل كبير بان الامور غادي تمشي مزيان. d'accord البنات، هذا هو السبب اللي داك، ماشي شي حاجة اخرى. انا راه حتى شي حاجة ما تهبطني. شوفوا الحمد لله، يعني ماشي شي حاجة اللي ماشي نقول لكم عليها، راكم فهمتوني. السبب الوحيد اللي هبطني راكم نتوما عارفينه اشنا هو. يعني السبب الوحيد اللي يجيب لي الكواري لتحت واللي يدخلني في الاكتئاب هو هادشي.